السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباشرة وبدون مقدمات، قد تندهش إذا علمت أن قوة عضلات ساقيك قد تكون المفتاح لحياة أطول وصحة أفضل. نعم، فالفخذ القوي لا يقتصر دوره على الحركة فقط، بل هو مرتبط مباشرة بصحة دماغك وقلبك وعظامك. طيب، هل هناك علاقة فعلا بين قوة الساق وصحة الدماغ؟ الدراسات الحديثة 2025 تشير إلى وجود علاقة وثيقة بين قوة عضلات الساق وصحة الدماغ، خاصة مع التقدم في العمر. فالتمارين التي تستهدف عضلات الفخذ والساقين تحفز تدفق الدم ومعه الأكسجين والمواد المغذية نحو الدماغ. تصوروا أن بعض الأبحاث وجدت أن الأشخاص الذين يمتلكون قوة عضلية جيدة في الجزء السفلي من الجسم لديهم خطر أقل للإصابة بضعف الإدراك والألزهايمر بنسبة تصل إلى 30%. وتصوروا بأن هذه التأثيرات لا تأتي فقط من الرياضة أو النشاط البدني العام، بل من تقوية هذه العضلات تحديدا، والتي تعتبر مضخة مساعدة لتروية الدماغ. طيب، هل هناك فعلا علاقة تربط قوة الساق بصحة القلب؟ الجواب نعم، والارتباط وثيق جدا. فعندما تكون عضلات الساق قوية ونشطة فإنها تعمل على تحسين التروية الدموية، وأيضا على خفض ضغط الدم وتقليل مقاومة الأوعية الدموية. نشاط هذه العضلات يحفز القلب ليعمل بكفاءة عالية، ويقلل من خطر الإصابة بالتجلطات والكوليسترول السيء LDL، وهذا ينعكس إيجابا على صحة القلب والشرايين. طيب، ما حقيقة ارتفاع معدل الوفيات عند الأشخاص المصابين بضعف عضلات الساق والفخذ؟ الدراسات والأبحاث تشير إلى أن ضعف عضلات الساق والفخذ خاصة لدى كبار السن يرتبط بزيادة خطر الوفاة المبكرة. فكلما كانت العضلات في الفخذين ضعيفة، زادت مؤشرات ضعف الجسم وضعف التروية وأيضا ضعف المناعة. إذا الساق والفخذ الأضعف يعني جسم أضعف وعمر أقصر. في دراسة نشرت في المجلة البريطانية للطب الرياضي، وجد أن الأشخاص الذين يتمتعون بقوة عضلية أكبر في الساقين خاصة في منتصف العمر كانوا أكثر قدرة على العيش لفترات أطول، ونوعية حياتهم كانت أفضل. كما بيّنت دراسة في السويد طويلة الأمد أن كبار السن الذين يحافظون على قوة أرجلهم تقل لديهم معدلات الإصابة بالألزهايمر والأمراض القلبية، وتقل لديهم معدلات الوفاة بنسبة ملحوظة. طيب، من هم الأشخاص الأكثر عرضة لفقدان قوة الساق وضعف عضلات الفخذ؟ يعتبر كبار السن من الفئات الأكثر عرضة لفقدان الكتلة العضلية في الساقين بسبب قلة النشاط وأيضا التقدم في العمر. كذلك مرضى السكري والأشخاص الذين يعانون من السمنة والأشخاص الذين يتبعون نمط حياة خامل معرضون لتدهور تدريجي في عضلات الفخذ والساق. كما أن المرضى طريحي الفراش أو من يتناولون أدوية معينة مثل الكورتيزون لفترات طويلة قد يفقدون القوة العضلية بشكل متسارع. وضعف الساق هنا ليس عرضا بسيطا، بل إنذار مبكر يجب عدم تجاهله. طيب، كيف يمكن أن تقوي عضلات الفخذ والساق في المنزل؟ رغم بساطة التمارين، إلا أن الاستمرارية تصنع الفارق. فتقوية عضلات الفخذ والساق لا تتطلب معدات معقدة أو الذهاب للنادي الرياضي. بعض الحركات اليومية مثل الوقوف والجلوس من الكرسي دون استخدام اليدين، صعود الدرج، أو المشي بخطى واسعة، كل ذلك يمكن أن يحفز هذه العضلات بشكل فعال. كذلك يعتبر تمرين الوقوف على أطراف الأصابع وتمرين ثني الركبة البسيط أثناء الوقوف لعدة دقائق فقط من الحركات الآمنة التي تناسب مختلف الأعمار. السر والأهمية تكمن في التكرار المنتظم وأيضا في التدرج، كل شخص حسب قدرته البدنية. طيب، من هم الأشخاص المستفيدون من تقوية الساقين وعضلات الفخذ؟ الحقيقة جميع الفئات العمرية تستفيد من ذلك، من الأطفال لتعزيز النمو السليم، إلى الشباب لتحسين اللياقة، وكبار السن للوقاية من السقوط وهشاشة العظام. حتى مرضى القلب والسكري يحصدون فوائد كبيرة مثل تحسين الدورة الدموية وخفض سكر الدم وتقوية الجسم بشكل عام. طيب، ما تأثير قوة الساق وعضلات الفخذ في الوقاية من السقوط والكسور؟ عضلات الساق والفخذ القوية تلعب دور حيوي وهام في الحفاظ على التوازن والثبات أثناء الحركة، وهذا يقلل بشكل كبير من خطر السقوط خاصة عند كبار السن. والوقاية من السقوط تعني تقليل فرص حدوث كسور وإصابات خطيرة، والتي قد تؤدي إلى مضاعفات صحية كبيرة. وبالتالي فإن تقوية الساقين ليست فقط للحركة، بل
لحماية الجسم من مخاطر خطيرة قد تؤثر على جودة الحياة وطول العمر. طيب ما علاقة عضلات الساق والفخذ بصحة المفاصل والظهر؟ في الحقيقة تلعب عضلات الساق القوية دور مهم في دعم مفاصل الركبة والورك، مما يقلل الضغط عليها ويخفف من الألم المزمن. كما تساعد هذه العضلات في تحسين توازن الجسم وتقليل الإجهاد على العمود الفقري، وهذا يساهم في تخفيف آلام الظهر المزمنة ويحسن القدرة على المشي والحركة اليومية. دراسات وأبحاث عديدة أظهرت أن قوة عضلات الساق والفخذ ترتبط ارتباطا وثيقا بصحة القلب والدماغ وتقلل من خطر الوفاة المبكرة. دراسة بريطانية رصدت آلاف المشاركين لسنوات وبينت أن الأشخاص الذين يمتلكون قوة ساق أعلى يعيشون لفترات أطول ويتمتعون بصحة أفضل. كما أظهرت دراسات أخرى أن تحسين قوة الساق يساهم في تقليل السقوط والإصابات بين كبار السن، مما يحسن جودة حياتهم بشكل كبير. طيب هل يمكن بناء عضلات الفخذ والساق في سن متقدمة؟ الجواب نعم، فبناء عضلات الفخذ والساق ممكن وفعال في أي عمر حتى في سن متقدمة. والدراسات الطبية تؤكد بأن العضلات تستجيب للتمارين بشكل إيجابي بغض النظر عن العمر، والتمارين المناسبة مثل المشي والتمارين البسيطة دون حمل أوزان ثقيلة تساعد على زيادة قوة العضلات وتحسين التوازن. حتى كبار السن الذين يعانون من أمراض مزمنة يمكنهم تحسين كتلة عضلاتهم بمراقبة وإشراف طبي، وأيضا من خلال الممارسة المنتظمة. هذا التحسن ينعكس بشكل إيجابي على الصحة العامة وجودة الحياة ويقلل من مخاطر السقوط والكسور. طيب ما هي التحذيرات ومتى يجب عليك أن لا تجهد ساقيك؟ يجب توخي الحذر عند وجود ألم حاد أو تورم في الساق، خاصة بعد الإصابات والعمليات الجراحية، كما أن مرضى القلب ومرضى السكري أو الأمراض المزمنة التي تؤثر على الدورة الدموية، كل هؤلاء يجب أن يستشيروا الطبيب المشرف والمعالج قبل البدء بأي برنامج لتقوية العضلات. كما أن حالات الجلطات الوريدية أو التهاب الأوردة العميقة يتطلب إشراف طبي دقيق. بشكل عام يجب على الجميع تجنب التمارين القاسية أو المفاجئة دون تحضير مناسب لتفادي وقوع إصابات. السلامة أولا، والتمارين يجب أن تكون متدرجة، وفي حال وجود أمراض وتناول أدوية تكون هذه التمارين بإشراف الطبيب المعالج. عندما تبني قوة في ساقيك وفخذيك فإنك تمنح جسدك القدرة على مقاومة الأمراض وتحسين صحة القلب والدماغ والتمتع بتوازن أفضل يمنع السقوط والإصابات. هذه القوة تعني صحة وحيوية أكبر في كل مراحل حياتك مهما كان عمرك. لا تنتظر الغد، ابدأ اليوم بخطوات بسيطة لتقوية عضلات الساقين والفخذين، فهي جواز سفر نحو عمر أطول وجودة حياة أفضل. شارك الفيديو مع أصدقائك وأحبابك لتعم الفائدة والخير، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلك كل الفيديوهات الجديدة في وقتها. أرجو أن أكون قد وفقت في تقديم الفائدة لكم جميعا، وأرجو من كل من يحبني ويتابعني أن يدعو لروح أمي الحبيبة الغالية أم نوار بالرحمة والمغفرة. شكرا لفريق الإعداد في قناتي، وأخص بالشكر زوجتي الفاضلة الدكتورة أكابر خضور علي، استشارية بالأمراض الباطنة والغدد والسكري، والتي نعمل سويا كأطباء في صناعة محتوى قناتي معتمدين على دراستنا وبحثنا المستمر. قناتي والفيديوهات التي أقدمها هي لغرض التثقيف فقط ولا تعد بديلا عن المشورة الطبية المتخصصة. استشر طبيبك دائما للحصول على أفضل نصيحة طبية لحالتك، ولا تقم بتعديل جرعة الدواء بدون استشارته. اكتبوا في التعليقات الاسم وفي أي بلد تقيمون. دعموا قناتي بالمشاهدات واللايك والتعليقات وشاركوا الفيديو. شكر كبير ومحبة كبيرة لكل من يدعم قناتي من خلال ميزة شكرا، وأيضا من خلال ميزة الانضمام. أحبكم جميعا، عائلتي الجميلة، عائلة الدكتور نوار علي، بحفظ الله ورعايته.